السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Little down camera, move down side. Now, good. Okay. Did you do practice? Yes, inshallah. إيش Okay. Carry on. أعوذ بالله بسم الله. Okay. Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Okay. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. والذين آمنوا is mad on. والذين آمنوا أشد حبا لله. ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. Okay, make two parts. Okay, in this part, with stop and then again repeat. Yeah. لو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا ولم يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. Little slow. With very careful, very clear, with very catch. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. Okay. استبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. فقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا. Good. Again. Okay. كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. Sometimes you missed. Be careful. وما هم بخارجين من النار. فما هم بخارجين من النار. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض يا
أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان ولا تتبعوا خطوات الشيطان ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين إنه لكم عدو مبين إنه لكم عدو مبين إنما يأمركم بالسوء والفحش Wait a second. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون وإذا قيل لهم وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا Next part, no? Next part, again, وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون صم بكم عمي فهم لا يعقلون صم بكم عمي فهم لا يعقلون يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه Okay, let me just إن كنتم إياه تعبدون Okay. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون إياه تعبدون إن كنتم إياه تعبدون ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون إياه be careful now إن كنتم إياه تعبدون
واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. واذكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. Well done, mashallah. Good. So this page is done now. Okay. Yeah. So did you do practice little bit on next page? I might. But okay. Now is done this page because so now we will do little bit practice on next page. Okay. Mashallah, today your lesson was good. Very good.